الحمد لله تو ردينا من اليابان والحمد لله سبحت احسن رقم لي وان شاء الله بالباريس اجيب ميداليه وشكرا. انا وايد مستانسه انهم فخورين فيني وان رفعت علم الكويت وان شاء الله المره الجايه بباريس تسوي احسن واحسن ان شاء الله. كنت اتمنى ان اكسر الثلاثين والحمد لله كسرت الثلاثين وسبحت احسن رقم لي. كان شعور عجيب ممتع يعني كنت وايد وايد فخوره اني ارفع علم الكويت. كنت وايد مستانسه ان اختاروني ان ارفع العلم حق شعب الكويت.